بدعة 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 بدعة. أكثر سؤال قاعد يتسأل توا: هل الاحتفال بالمولد النبوي الشريف بدعة؟ الإجابة نعم بدعة، ولكن المآذن في المساجد بدعة، جمع القرآن في مصحف واحد بدعة، تنقيط القرآن بدعة، صلاة التراويح بدعة. فما معنى بدعة؟ البدعة هي كل أمر محدث، يعني أمر ما صارش في عهد النبي عليه الصلاة والسلام. والبدعة قسمان: بدعة حسنة وبدعة سيئة. البدعة الحسنة هي المحدثة الموافقة للقرآن والسنة، والبدعة السيئة هي المحدثة المخالفة للقرآن والسنة. النبي عليه الصلاة والسلام قال: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها، ومن سن في الإسلام سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها. المولد النبوي الشريف سنة حسنة، بدعة حسنة. تصور هذاك هو النهار اللي ولد فيه خير خلق الله، نبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. شنو نعملوا احنا يوم المولد النبوي الشريف؟ نفرحوا فيه، نكثروا من الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام، نقرأوا أكثر قرآن، نشاركوا في مجالس ذكر ومديح، نعملوا إطعام، نزوروا أقاربنا وأهالينا لصلة الرحم، نصوموا فيه. النبي عليه الصلاة والسلام كان يصوم يوم الاثنين، كيف سألوه قال: ذاك يوم ولدت فيه. الأعمال هذه الكل هي عبادات موافقة للشرع، موافقة للقرآن والسنة، وفيها ثواب عظيم. فأفرحوا بمولد حبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام، حدثوا صغاركم على سيرة النبي، وكونوا فخورين به وفخورين بأنكم مسلمين.